انا نشرح لكم المشكل ديال l'affiliate بال commission بسهوله. دابا كيقول لك مثلا خاصك تبيع ال product 80 دولار، غادي نعطيك 20 ولا 22 دولار، نديرو حنا 22 دولار ال maximum. دابا باش تاخذ هذيك 22 دولار خاصك دير مبيعات تليفرا. باش تليفرا المبيعه، هو كيقول لك عندي 50% ديال ال confirmation rate، 50% ديال ال delivery. Donc راه ماشي انت كتجيب lead وحده كتليفرا، خاصك تجيب اربعة les leads. اربعة les leads، 50% ديال ال confirmation يعني النص، غيتكونفيرماو جوج، وفي هاد الجوج delivery rate ديال 50% غتليفرا وحده. Donc انت باش دير هاد المبيعه اللي تاخذ على 22 خاصك تجيب اربعة les leads. اربعة les leads normalement، حيت داك ال produit غالي وما عندوش une valeur كبيره، غادي تجيب ال cost الا كنتي مريقل معلم ب 5 دولار، 4 دولار، قولوا 5 دولار، هي 20 دولار. شحال شط لك انت في هذاك ال commission؟ 2 دولار هي ديال ال connexion ديال الويفي ديالك. هذا هو ال problème. دابا نشرح لكم، اجي دابا نشرح لك كيفاش خدامه Saudi Partner. Saudi Partner كتمشي كتشري بالجملة برودويات اللي خدامين دابا من الشينو، كتشري product، hot products، trending products، وكتجيبو كتحطو في stock. كتقول لك هذا stock هذا مثلا عندي فيه 3500 ولا 5000 حبه، راه داير 2 دولار ولا 2.5 دولار ولا 10 دولار. كتقول لك هذا الثمن ديال الجمله، خذو انت بيعو باش ما بغيتي. بحالاش؟ بحال ال seller خدام معانا، بحال واحد غادي يخدم عندنا في ال marketplace، سميه marketplace، سميه dropshipping، سميه باش ما بغيتي. المهم حنا كنجيبو المنتوج اللي خدام مزيان كنحطوه، كنقول لك هذا داير 2.5 دولار. علاش هذا الفيلم هذا درناه؟ حيت كاينين الناس ما كيعرفوش يختاروا product، كاينين الناس ما عندهمش راس المال، كاين اللي ما باغيش يمشي يشري product ب 2000 دولار يقمر واش يخدم ليه ولا ما يخدمش ليه. هذا هو ال plan. انا نشرح لكم دابا السيناريو، هذا السيناريو شحال الربح. Donc في Saudi Partner اجي نبيعو ال produit حنا ب 50 دولار، حيت كتحدد الثمن ديالك انت. ملي تبيعو 50 دولار اش غادي يوقع؟ ال confirmation rate تطلع، حنا نديرو طلعت غير بشويه، ولات 65%، delivery 50%. Donc خاصك دابا غير ثلاثة les leads، هما واحد وجوج وثلاثه. Donc هاد ثلاثة les leads داك 65% ديال ال confirmation rate، donc غتكونفيرماو هاد الجوج، وفي هاد الجوج حيت عندك delivery rate 50% غتليفرا وحده. Donc ال total ديال ال fees ديالك غتجي 0.3 المرات، دولار دولار جوج، هذه اللي تليفرات 95، اللي رجعت 3.99، Saudi fees 2.5. Donc المجموع ديال ال fees 17.38، 12 دولار ديال ads حيت 3 les leads نضربو حنا غير في 4 دولار، و2.5 دولار ديال ال product، donc 31.88 اللي كيخلي لك واحد net profit ديال 18.12. علاش 12 دولار ديال ال ads؟ حيت حنا كنبيعو دابا ال produit ناقص غير ب 50 دولار، donc غير 4، حنا نديرو غير 4 ماشي 3 ولا جوج. Donc هذا ستوريا بالخف، فهمتي، حساب بالخف. ان شاء الله نديرو شي فيديو توضيحي سيناريو بسيناريو، فهمتيني، باش تفهموا الحساب مزيان. حيت ملي دار كريم ال reel البارح، شحال من واحد باش بدا كيعرف راه حكا خاصو ربعه les leads باش يجيب مبيعه في l'affiliate، فهمتيني. Donc الواحد la plupart ديال الناس شنو كيوقع لهم؟ كيجي كيبقى يخسر 50 دولار في النهار، كيلقى راسو في الاخر ديال الشهر خسر مليون ونص، شاط ليه 150 الف فرنك، 1500 درهم، يخلص بها الانترنت تشيط ليه 1000 درهم. OK، ال plan c'est que خاصكم غير تربحوا في هذا ال business ديال التجارة الالكترونية في الخارج. خدموا مع Saudi Partner، خدموا مع اي service اللي مخرجكم الحساب معاه، خدموا معاه، فهمتيني. حنا راه on va faire notre mieux ان شاء الله باش يكون profit في هذا ال business. Saudi Partner من جهه، Dropify من جهة اخرى، فهمتيني. ديروا احسن landing page، احسن فيديوهات، احسن products، تتوليو تدخلوا فلوس من هذا ال plan هذا. الله المهم. OK، كيفاش تخدم marketplace ولا l'affiliate ولا dropshipping، سميه اللي بغيتي، في Saudi Partner؟ غتمشي غتقيد في Saudi Partner، انا نحط le lien هنا. من بعد غادي تمشي تقيد في Dropify الا ما كنتيش déjà مقيد. من بعد غتاكتيفي plan paid، ومن بعد غادي تصيفط لينا في support@dropify.shop، غادي ناكتيفيو ال compte Saudi Partner ديالك وغادي نعطيوك l'accès l'affiliate، وغادي يولي عندك l'accès ال funnels كاملين، premium والعاديين، وغادي تولي قادر انك تبدا طحن الباكور. الله المعين. انا غندير les liens كلهم هنا. يلا تصبحوا على خير، مشيو للناس شويه، عيينا بالحساب.